السلام عليكم، صباح الخير بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي. اليوم جيتكم فيديو جديده، خرجتكم معايا باش نشوفوا حوايج العيد هكا اللي ما خرجتش واللي مازال ما شافتش تاخذ une idée معايا. بدينا ب centre commercial تاع باب الزوار ورحت البوتيك الاول اكيابي، دخلت وشفت وصورت لكم à peu près قدرت نصور parce que ما كانش كاين غاشي هذا النهار. ما لقيتش حوايج تاع العيد. بنتي حبيت لها une robe تاع عيد كما نقولوا لي تكون عليها القيمه، ما لقيتش. même si les robes و les tenues اللي كاينين هنايا شغل تاع كل يوم، ماشي حاجة تاع عيد. معليش راني نوري لكم. شوفوا كاين des gilets، des pulls، des pantalons، كاين بزاف حاجات راهم مخلطين، كاين تاع الشتا وكاين بداو يحطوا تاني شوية تاع الربيع شوية تاع الصيف. donc هذه هي راني نصور لكم. ولقيت تاني البنات انا واحد les doudounes بزاف شابين، هايلين، صورته لكم plusieurs modèles، كاين تاع بنات وولاد، راهم يسولديو فيهم apparemment، soldés، voilà soldés. اللي حابة تشري لبنتها ولا وليدها تخبيو لهم العام الجاي، علاش لا لا، très bonne affaire. انا غير كنت مشي دارتهم في بالي، la prochaine fois اذا حيانا ربي ولقيتهم نشري لبنتي ان شاء الله باذن الله. donc البنات، كيما لقيتش كملت ضربت دوره، وحنا على بالكم بينا نسا نكونوا معولين نشريو حاجة ومن بعد نلقاو روحنا شرينا حاجة واحدة اخرى كامل. شوفوا واش لقيت لها. لقيت لها واحد السبيبط les Converse بزاف شابه هايلة في la couleur blanche، عجبتني خفيفة لبستها à l'aise، donc شريتها لها. هذه كانت دير 4200 وكي جيت نخلصها قالوا لي 3900، بليش كانوا منقصين لها ولا l'essentiel شريتها لها. ولقيت ثاني des t-shirts، هذوما des t-shirts تاع كل يوم، coton شابين، les modèles simples. عبالكم في ولاية بسكره حنا يسخن عندنا الحال قبل الجزائر، donc شريت لها كما نقولوا à peu près باش نبدا نديباني بهم ما بين ما نعاود نشري لها. les bébés شتو chaque saison لازم الواحد يعاود يشري لهم من دارا وجديد، يكبروا بالخف ربي يحفظهم ان شاء الله. après هبطت الاونو، كانت عندي قضية خفيفة شريتها، ومن بعد هبطنا هذاك l'espace des jeux. هبط بنتي ووليد اختي يلعبوا شوية. هذا l'espace الحقيقة ما يعجبنيش بزاف parce que جاي شوية مغموم، mais معليش كما نقولوا باش ما يخرجوش هكاك لعبوا شوية وعاودنا ولينا للدار. يا البنات، مور كيابي رحت ل Tape à l'œil وزاغا. في الحقيقة في زاغا لقيت والحمد لله اللي رحت ضربت طلة تماك، mais كان monde fou غاشي. لقيت des modèles شابين classe حطه هايلين كما نقولوا، الموديل اللي كان في راسي واللي كنت متمنياتو لقيتو في زاغا. ما كانوش دايرين solde، كما نقولوا شي غالي، mais كما نقولوا واحد كي يحط دراهم يحط على حاجة مقتنع بها وفرحان بها، ماشي يشري parce que راهو obligé يشري. هذه هي l'essentiel. من بعد راني نشارككم واش شريت لها ونشارككم كلش بالتفصيل باذن الله. وهنايا يا البنات جيت نشارك معكم واحد الوصفة هايلة. على بالي شفتو مقارون خلعتو، خلينا ما نقولولوش مقارون، نقولوا باستا على الطريقة الايطالية. la recette هذه وراتها لي اختي، وفي الحقيقة ملي دارتها لنا ولات ادمان بزاف بنينه. بدينا les escalopes درنا لهم la marinade. واش فيهم يا بنات؟ فيهم شوية زيت، ملح، فلفل الكحل، كركم، عصره قارص، la moutarde، وهذا ما كان. نخلوهم يتمارينا. من جهة المقارون خليناه يغلي، ومن بعد يا البنات المقله اللي درنا فيها les escalopes نحينا les escalopes، وفي هذيك الزيت درنا les champignons وثلاثة سنينات ثوم وزدنا لهم فلفل الكحل، خليناهم يتقلاو bien، ومن بعد زدنا فوقهم السلق اللي كنا مغليينه ولا مفورينه كيما تحبوا نتوما. l'essentiel كما تشوفوا كلش على نار هادية يتقلاو بشوية على مهلهم. بنات la recette هذه رائعة. على بالي بزاف يقول لك كيفاش ناكلوا باستا في رمضان، oui علاش لا لا، مرة على مرة نكسروا القواعد. كان رجال يتشهوا باستا، انا قادرة ناكلها في رمضان normal، pas de problème، كي تكون بنينه وكما نقولوا مخدومة bien كلش ناكلها. sinon الاولاد اللي يكونوا ماشي صايمين ولا، l'essentiel غارديو la recette هذه لو كان مور الفطار كيما تحبوا. l'essentiel بعد ما تقلاو مليح زدنا لهم la crème fraîche وعلى نار قليله، voilà خلطوا la crème fraîche، ديروا la marque اللي تساعدكم. انا مالفه نخدم ب Le Maître، وهاد المرة درنا بهاد la marque ولا بالي وشنو هي. l'essentiel ومن بعد البنات زدنا شوية ال fromage fondu، حنا زدنا هذا le Mont d'Or واحد المغرفه كبيرة هكذا ماشي بزاف. l'essentiel هاد la recette تحب الفرماج يجي بنين بها. هذا ما كان. ومن بعد ما شوفوها هكا بدات تبقبق ورفدت الغليه، زدنا لها مقارون ولا. احنا درنا هذايا ال coquillage، وتحبوا ديروه coupé، تحبوا ديروا ressort، تحبوا ديروا سباغيتي، كيما تحبوا، كل واحد واش يحب. Voilà، هنا خلطناهم bien وزدنا لهم تانيك ال fromage râpé. على بالي رانا في رمضان ويكون عندكم fromage râpé، parce que نستعملوه بزاف بزاف في رمضان، في les pizzas، في les كما نقولوا في les quiches، essentiel نسحقوه نستحقوه. Voilà، انايا كنت حندير شيدار، ومن بعد كان باقي واحد ال morceau صغير هكا تاع red cheese، هذا ال fromage rouge، قلنا نبداو به هكا، parce que شتو les fromages des fois كي نحلو يقعدوا في الفريجيدير كلي يبسو، donc الفساد ماشي مليح. بدينا به، راباتو la frangine تاعي وزدناه فوق الباستا وخلطناه bien، ذاب كامل parce que كانت سخونه، c'est normal ذاب. Voilà، هاي ليك. ومن بعد ديكوريناه كما نقولوا، نسقيو في المقله هذيك، نحطوها كيما راهي هي هكا la recette ندار. حطيناها ودرنا هذوك les escalopes من الفوق وزدنا لهم شيدا. البنات، هذه la recette كاملة متكامله، يعني فيها نشويات، فيها الكالسيوم اللي هو في la crème fraîche و les fromages، فيها البروتين هو في سكالوب، السلق بلا ما نهضر واش فيه فوائد، فيها les champignons، يعني فيها tout ce qu'il faut. نتمنى لكم تجربوها. انا ما نحشمش روحي ونعطيكم recette اللي ماشي مليحة ولا اللي ما نكونش متاكدة انها ناجحه. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. مور ما تعشينا والحمد لله، درنا فيها tisane، الله الله، كما نقولوا قعدنا بها راسنا بعد ما رقدوا الدراري. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. تبعوني وستناوني في الفيديو القادمة باذن الله. ما تنسونيش ب j'aime و commentaire و abonner، علشان الى الملتقى ان شاء الله. بسلامه، على خير.